السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير. جيت نوريكم مقتطفات لانه باقا ما مونطيتش الفيديو كامل. هذا امتحان ديال شعبة الطبخ. كاينه انا واحد جوج اخوات عطاونا نديرو بسطيله بالدجاج حلوة، وعطونا نديرو داك مملحات و dessert، واحد الحلة جديدة. غادي كاين واحد اللمسات في ال dessert اللي باقي ما نزلش على اليوتيوب، ما كاينش في اليوتيوب، وجات رائعة رائعة وعجبات اللجنة. ودرنا عصير، جوج عواصر تما خطيرين زوينين، وواحد السلطة بارد ديال البطاطا حتى هيايا. والمهم هنايا راه كلاو ذاقوا الاطباق ديالنا. هنا غادي نقول لكم واحد الحاجة لانه الفيديو قصير، غادي نقول لكم المهم في هاد ال dessert. درنا la tarte، طيبنا la tarte خاوية، وعمرناها بال dessert. جات البنات جات خطيرة، فنه فنه فنه، ولا جربتوها راه انتم كتشوفوا فيها جا واحد المنظر رائع، يعني بلا ما تحطي الطبق وتحطي فيه ال dessert، هذه جات فكرة رائعة. وكنتمنى تستافدوا من هذه الفكرة زوينة ديال هاد la tarte، راه غادي تعجبكم بزاف. نفس الديكور. هنا راه قدمنا لهم كلشي صافي سالينا. كنتسناو دابا غير يعطونا النقاط ديال هاد الاطباق اللي طيبنا لهم، ولكن ما نقولش لكم. شوفوا كي كتجي ال dessert كيجي رائع واعر فن، جاني انا عجبني بزاف ومفتخره به، لانه انا والاصدقاء ديالي كل وحده تكلفات بحاجة. وهذه هي البسطيله اللي طيبنا، وهنا كنقطع لهم في البسطيله. هنا كاينه انا واحد الاخت، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هاد التصويرات. هذه الاستاذة ديالنا واللجنة حتى هي اخت فاطمة واخت يمنه. كنتمنى ان شاء الله مسيره موفقة للجميع، ونتلاقاو ان شاء الله في اتمه الفيديو.